السلام عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا واحد الطريقه الاولى ديال الجيو ريفيرونسين اولا الكالاج بالاعتماد على دي بوين. كندخلوا لجوجل ايرث برو، كنهزو كنمشيو لا زون ديتود ديالنا لا فوري باغ اكزومبل، وكنحطوا فيها 4 بوين مينيموم باش نديرو بهم الكالاج. من بعد كنسوفغارديو ليماج ساتيليت ديال لا زون ديالنا، وكنسوفغارديو حتى دوك لي 4 بوين اللي بوينتينا فيها كنسوفغارديوهم سو فورم ديال بروجي KML ولا KMZ في جوجل ايرث برو. اكسبورتينا داك البروجي لاركجيس بواحد لوتيل ديال KML تو لاير، ومن بعد درنا جيو ريفيرونسين. هي طريقه نوعا ما فيها بزاف ديال لي زيتاب وطويله شويه، وما فيهاش بزاف ديال لي بريسيزيون صراحه. المهم اليوم نشوفوا طريقه اخرى ديال جيو ريفيرونسين، وليما الساتيليت نيت كناخدوها من جوجل ايرث برو، ولكن الطريقه باش نديرو جيو ريفيرونسين هاد المره هادي ما كنعتمدوش على على 4 بوين، كنخدمو بلا زون ديتود ديالنا. باغ اكزومبل غنخدمو اليوم على واحد لافوري عين فلفل، عندنا لي بورن ديالها عندنا في واحد الفيشي اكسل، هما لي بورن عين فلفل. غادي نكسبورطيو هاد لي بورن هادو في لاركجيس، غادي نحولو داك لي بوين غادي نحولوهم لبوليغون باش من بعد نحسبوا لهم لا سيرفاس، وهادي نحسبوا لا سيرفاس ديال لا زون، ونمشيو لجوجل ايرث برو نجبدو لا زون ديتود ديالنا وناخدو ليما الساتيليت ونشوفو كيفاش غنجيو ريفيرونسيو هاد المره هاد المره ماشي ب 4 بوين دو كالاج. المهم هما لي 4 لي بورن ديال لا فوري ديالنا ها هما. دونك عندنا 65 بورن، ها اكس و اي ديالهم. اول حاجه باش نكسبورطيو هاد لي بورن هادو البروجي لاركجيس كنحولوهم من XLS يعني من اكسل سي اس في. دابا عندي هنا لوفيس 2016، دونك فايل ولا فيشي سيف از، هو راه نفس البرانسيب كيف ما كان الفيرسون ديال لوفيس سيف از، كاع لي فيرسون فيهم سيف از. بغينا نسوفغارديو في الديسكتوب نخليو لها نفس السميه، ولكن هاد المره ما بغيناش نسوفغارديوها اكسل، بغينا نسوفغارديوها سي اس في. هاي سي اس في كاما ديليميتد سيف يس. دونك هاو هي الفيشي بوين سي اس في، حيتاش لاركجيس ما كيخدمش ديريكت بالاكسل اكس بالاكستنسيون اكس ال اس، دونك خصو سي اس في. دابا نكسبورتيو هاد لي بون هادو لاركجيس. كنمشيو واحد البروجي في لاركجيس. اول حاجه كيف العاده كنديفينيو لي سيستيم دو كوردوني، نديرو له نورمال دوغري اوكي. هو ولا ميتريك فايل اد داتا اد اكس اي داتا. هنا كنعطيوه لومبلاسمون ديال الفيشي سي اس في ديالنا عندنا في الديسكتوب. هاي بورن عين فلفل سي اس في اد. هنا كنديفينيو ضروري سيستيم دو كوردوني، ديجا هو قراه ديجا نورمال دوغري، معليش نوليو نأكدو عليه. هنا كيقول لك لو كولون اللي فيه لي زيكس والكولون اللي فيه لي زيغري، دونك اوتوماتيكمون هو كيعرفهم. اوكي دونك هو اكسبورطالنا امبورطالنا لي بوين امبورطيناهم من لاركجيس. دونك هما لي بوين ديالنا. دابا هاد لي بوين هادو بغينا نحولوهم بوليغون. دائما فاش كنبغيو نديرو شي عمليه في لاركجيس كنلتجؤوا لارك تول بوكس، هذا هو اللي فيه لي زوتيل. دونك باش نحولوا هاد لي بورن هادو البوليغون خصنا ندوزو واحد لا فاز انترميديير، يعني نحولوا هاد لي بوين ليني ومن لين نحولوهم لبوليغون. دونك ارك تول بوكس اولا من هنا ها هو داتا مانجمنت تولز فيوتشرز بوينتس تو لاين، نحولوا لي بوين نحولوهم لين بوينتس تو لاين.
كنختارو لي بوين ديالنا ها هما اللي يلا امبورطينا دابا. هنا كنختارو لومبلاسمون. دائما نخدمو في واحد الدوسي نجمعو فيه كلشي. دونك نكريو دوسي نيو فولدر تيست، غادي نسميوه عين فلفل ليني. ضروري كنكوشيو هاد لوبسيون هادي كلوز لاين، يعني نسدو الليني ديالنا فاش يوصل لاخر بوين يسدها مع البوين الاولى، ما يخليش هاد لا ليني هادي ما يخليهاش مفتوحه. اوكي دونك هو كملنا العمليه. دونك هو لقلنا ما بين لي بون، ولكن غير بدا ليني يعني ماشي بوليغون. دابا نحاولوا حيت ما يمكنناش دابا نحسبوا لا سيرفاس ديال هذا دابا ماشي بوليغون، يعني ما يمكنناش نحسبوا له لا سيرفاس ديالو. دونك نحولوا هاد لي لين نحولوهم للبوليغون. كنجيو لهاد في نفس البلاصه داتا مانجمنت تولز فيوتشر. هاد المره كنمشيو لفيوتشر تو بوليغون. هاي فيوتشر تو بوليغون. شنو كنختاروا هنا؟ في الاول لي بورن حولناهم لين، دابا لي لين نحولوهم لي بورن، يعني هنا اختاروا لي لين. هادو هو اصلا اوتوماتيكمون عطانا لاكوش ديال لي لين، ما عطاناش ديال لي بورن، حيت هو ما يمكنلوش يحول لي بوين ديريكت للبوليغون. دونك هما لي لين لومبلاسمون، ولا كيديني بار ديفولت الدوسي ولا عارفو. غادي نسميوه عين فلفل بوليغون بولي سيف. صافي ما كنزيدو نكوشيو حتى شي حاجه. اوكي دونك هو كمل اول بوليغون ديالنا. دابا هاد اللين ما بقى لنا ما نديرو به، غادي نمسحو. البوليغون ديالنا كنخليو غالبا، المهم باش نسهلو العمليه فاش كنجيبو لي ماساتيليت تحت منه باش نشوفو شنو كاين لداخل ديال لي ليميت، ما خصناش نخليوه ملون من الداخل. هولو هولو والاوتلاين هاد لي ليميت نغلظوهم شويه. كتختاروا من اللون اللي بغيتي. بار اكزومبل هذا اكزومبل. دونك ها هما لي ليميت ديال لا زون ديتود ديالنا. كنفتحوا لا طابل اتريبيوتور، ولا بغينا نحسبوا لا سيرفاس من هنا اد فيلد كناجوتي واحد لو شون نسميوه سيرفاس باش نحسبوا لا سيرفاس ديال البوليغون ديالنا ديال لا زون ديتود. لا سيرفاس غتكون ارقام، دونك كنختاروا فلوت. اوكي كنجيو كليك ضربوا على هاد لو شون اللي اجوتينا كالكولي جيومتري. دونك باش نحسبوا لا سيرفاس دونك هي اريا. هنا كنختاروا لونيتي، واش المتر مربع سكوير متر هكتار باغ اكزومبل، حيت هادي فيها بزاف ديال المساحه كبيره شويه. هكتار دونك هي 1421 هكتار. هنا في هاد لافوري راه زدت انا لي واحد لابورن كانت ناقصاني بورن 21 راه زدتها، ومع ذلك باقا لي سيرفاس 1421 ما عرفتش علاش. دونك دابا هي لا زون ديتيد ديالنا هي هادي بلي بورن ديالها بلي ليميت. دابا خصنا نجيبو لي ماس ساتيليت. باش نجيبو لي ماس ساتيليت خصنا نجبدو لا زون ديتيد بعدا في جوجل ايرث برو. دونك غادي نحولو هاد البروجي هذا ديالنا هذا من لاركجيس غادي نديوه لجوجل ايرث برو. هاد لي ليميت كيف ما هما كيف ما كنشوفوهم دابا بغينا نديوهم جوجل ايرث برو. دونك دائما ارك تول بوكس. لا عقلتو المره الفايته فاش جبناه من جوجل ايرث برو لاركجيس دونك درنا KML تو لاير. دابا غنديرو العكس. هي ديم في conversion tools to KML. المره الفايته درنا from KML، دابا to KML لاير تو KML، يعني من واحد لاكوش هنا نحولوه ليكستونسيون اللي كيقراها لجوجل ايرث برو. دونك شنو هي لاكوش اللي بغينا ندخلوها في جوجل ايرث برو؟ هي هادي عين فلفل بوليغون، هي هادي ديال لي ليميت. لومبلاسمون نحطوه هنا في ديسكتوب
تيست ليميت غادي نسميوها الفلفل ليميت. سيف. اوكي. دونك صافي هو كمل. غادي نمشيو للدوسي ديالنا سميناه تيست. ها هو. دونك ها هي الفلفل ليميت. دابا هاد البروجي هذا يمكن نفتحوه في جوجل ايرث برو، وغادي يطلع لنا هاد لا زون ديتود ديالنا كيف ما عندنا في لاركجيس. غادي يطلع لنا بهذا الشكل هذا في لاركجيس في جوجل ايرث برو. شي واحد يقول لي علاش اصلا حنا علاش اصلا هاد لاكوش هادي حولنا لواحد البروجي جوجل ايرث برو وغنفتحوها في جوجل ايرث برو. علاش؟ دونك باش نجبدو ليما الساتيليت ديال هاد لا زون هادي. دونك فاش حولنا لجوجل ايرث برو، فاش غنفتحو هاد الفيشي هادي غادي يدينا ديريكت لا زون ديتيد، وغادي نجبدو ليما الساتيليت ديالنا ونوليو نجيو ريفيرونسيوها ولا نكاليوها في لاركجيس. دونك يقدروا يبانوا هاد لي زيتاب طوال شويه، ولكن مع الممارسه تغير. دونك دابا قبل ما ندخلو للفيشي ديالنا في جوجل ايرث برو، خصنا نتاكدوا بلي حنا مكونيكتين بسيفون. كندخلو للفيشي ديالنا ليميت تاعين الفلفل. ليما دابا باش كندخلو لجوجل ايرث برو باش نجبدو ليما الساتيليت. كاينه طريقه باش نجبدو ليما الساتيليت من لاركجيس نيت من هنا اد بيز ماب. دابا خصني نتكونيكتا في لاركجيس، ولكني فاش كتحط ليما الساتيليت اونلاين وكتخدم في لابليكاسيون نيت اونلاين، دونك ليما الساتيليت كتقال وما فيهاش بريسيزيون عاليه. يعني دابا فاش كنحط ليما الساتيليت انا هنا في لاركجيس نيت ولا حركت عليها هادي هكا، ليماج البروجي كامل كيمشي وكيجي كيدير اكتواليزاسيون ليما الساتيليت. فاش كنحرك عليه هكا كيدير اكتواليزاسيون ليما الساتيليت. دونك كنخدم ثقيل فاش كناخذ ليماج من جوجل ايرث برو. دونك يعني فاش كنتيليشارجيها يعني كنخدم اوفلاين. دونك الخدمه ديالي كتكون خفيفه وعاد فيه لا بريسيزيون عاليه. دونك انا فتحت البروجي هو داني ليه ديريكت عين فلفل بولي كنت مسميه. دونك هو داني ديريكت لا زون ديتيد ديالي. دونك هي هادي. دونك هادي هي لا زون ديتيد ديالنا. المره اللي فايته فاش كنا بغينا نديرو جيو ريفرنسين خدينا نقطه هنا ونقطه هنا ونقطه هنا ونقطه هنا، سجلناهم في ليماج. سجلنا ليماج بهاد البوطون هادي، سوفغاردينا ليماج وسوفغاردينا لي بوين هنا سو فورم ديال بروجي و اكسبورتيناهم لاركجيس ودرنا جيو ريفرنسين. هاد المره هادي عندنا لي ليميت ديالنا. دونك ما ناجوتيو لا بوين لا حتى شي حاجه. غادي نسوفغارديو ليماج ولي ليميت باينين فيها، يعني ما نخبعوش ليميت بحال هكا ونسجلو ليماج خاويه. غادي نسجلوه بهاد لي ليميت ديالو. ليماج غادي نسجلوها بلي ليميت هادو. دونك اول حاجه قلنا باش كنسوفغارديو ليماج خصنا نتاكدوا اننا في لو نور مانيتيك مزيان. دونك انا قلبته بالعاني. دونك سوا كنبركو في بوطون ار اولا كنجيو لهنا الفيو ريزيت تيلت اند كومباس. دونك هو قادنا ليماج وقادنا لو نور مانيتيك. دابا يمكننا نسجلو ليماج ديالنا. اضافه هو انا ديجا حيد لي في هاد اللايرز هادو. دونك هنا هادو هما لي كومبوزون ديال ليما ساتيليت. دونك باينين لي يعني لي غوت حيدنا هادي وما تحيدوا لي غوت بالصفر. دونك خصنا نتاكدوا بلي هاد التيران محيده لي غولييف وكذا يحيدهم لنا من ليماج، حيتاش اصلا حنا نخدموا في بلون 2 دي في لاركجيس. دونك كنحيدوا هاد التيران كناجوستيو ليماج ديالنا كيف ما بغيناها، ندخلو لي زون اللي بغينا. باغ اكزومبل انا بغيتها بهذا الشكل هذا. سيف ايماج. دونك كنسجلوها بهاد لي ليميت هادو ديال لا زون ديالنا. هنا كنختارو لا ريزولوسيون نخليوها ماكسيموم. كنحيدو هادو. سيف ايماج نسجلوها في نفس الدوسي. عين فلفل ساتيليت سيف.
دونك انا تسجلت لي ليماج، ندخلو نشوفوها. دونك الدوسيي ها هي، هي ليماج، نزومو عليها نشوفو الريزولوسيون ديالها، الكاليتي. دونك كاليتي مزيان. دابا غادي نشوفو كيفاش غنديرو جيو ريفيرونسين ديال هاد ليماج ساتيليت اللي سوفغاردينا دابا، كيفاش غنديرو لا جيو ريفيرونسين. دابا من بعد ما سوفغاردينا ليماج وداكشي كامل، غادي نامبورطيوها في الاركجيس. غادي ندخلوها في الاركجيس ونديرو لها جيو ريفيرونسين كالاج. دونك ارك كاتالوج باش ندخلو ليماج ديالنا اللي عندي في الديسكتوب. عندي الدوسي ديال التيست. دونك هي ليماج ساتيليت تاعين فلفل سات هكا سميتها. اول حاجه كنديفينيو سيستيم دو كوردوني بروبريتي. باش يكون سيستيم دو كوردوني موحد غادي نديرو لها نورمالوك دوغري. اوكي كندخلو ليماج. دونك ما بانتناش، كنتاكدوا بلي هنا هادي هي ليماج. كنجيو لهاد الجيو ريفرونسين كنديرو فيت تو ديسبلاي. دونك هي ليماج ساتيليت. نحيدو هاد لي بورن باش ما يديرونجيوناش ونخليو عليه ليميت. دونك دابا تقدروا تكونوا فهمتوا البرانسيپ اللي غنخدموا عليه. دونك مثلا غادي نهزو هاد الزاويه هادي، وغادي نلاقيوها مع صاحبتها هنايا مع يعني اللي كتشبه لها في لاكوش. كنهزوها من ليماج ساتيليت وغادي نديوها لاكوش. غادي نديرو باغ اكزومبل واحد 4 ديال لي بوين حتى نشوفو باللي هاد لاكوش ديالنا رصات جات فوق ليماج ساتيليت اكزاكت. يعني هاد الحمر هاد لاكوش هادي. دونك هاد اللي بالحمر كبير هذا راه ديال لاكوش اللي في لاركجيس. هاي غادي نجيو ريفيرونسي حتى تجينا سوبربوزي مع هادي، حتى تجي مطابقه معاها. دونك هاد اللي بالحمر صغيره هادي مصوره في ليماج ساتيليت، دونك لاصقه فيها. كنبداو الجيو ريفيرونسين ديالنا. نبداو النقطه الاولى نمشيو ليماج ساتيليت مثلا هاد البوين. دونك هاد البوين هادي في لاكوش هي هادي. اول حاجه خصنا نتاكدوا بلي حنا ماكتيفين واحد لوتي اللي غادي تعاوننا بزاف، هي هادي سميتها سنابين. غادي نمشيو على سنابين ونتاكدوا بلي حنا ماكتيفين هادو بربعه. شنو الضوء ديال هاد سنابين؟ هاد سنابين هي فاش كنجيو لاكوش غير كندوزو عليه السوري بحال كيعرفنا ديك البلاصه. دونك هو داير مدور عليها بواحد الريكتونغل. دونك انا كنسرا في لاكوش هو كيعرف لي البلايص اكزاكت، يعني باش نجيبها اكزاكت في ديك اللونغل. نتاكدوا بلي حنا ماكتيفين سنابين. نبداو بالبوين الاول قلنا نبداو بهادي. كنزوميو مزيان. دونك ناخدوها وغادي نديوها المثيله ديالها في لاكوش. دونك لاكوش دابا تلفت علينا، الا تلفت علينا كنجيو لهنا كليك ضربوا على لاكوش زوم تو لاير. دونك هاهي بلا ما نحتاجو نزوميو على لاكوش حيت دابا بديك سنابين ولات كتعطيها لنا ديريكت. دونك كنبركو عليها. الا لاحظتوها هي جات عندها. دونك كنكملو نزيدو دي بوين باش ترسلنا مزيان. باغ اكزومبل شي نقطه سهله ناخدو هادي المثيله ديالها هي هادي. نزوميو عليها. نمشيو لاكوش زوم تو لاير. دونك هي هادي. دونك هي جات فوق منا دابا راه ولاو سوبربوزي. دونك غادي نبدلو اللون ديال هاد لاكوش ديالنا نديرو لها شي لون واحد اخر غير باش نفرقو بيناتهم حيت الاخرى حمراء باش نفرقو بيناتهم. دونك ها هي الصفراء الفوقانيه هي لاكوش ديالنا، والحمراء هي اللي لاصقه في ليماج، هي اللي كنجيو ريفيرونسيو عليها. دونك باقي باين شويه الحمر، نزيدو شويه ديال البريسيزيون. نزيدوها دي بوين باغ اكزومبل هادي مع هادي. دونك هي لصقات. نزيدو واحد بوين واحده اخرى.
باغ اكزومبل هادي. هكا هي لصقات فيها. نشوفو دابا ليماج ديالنا واش سوبربوزي ولا لا. كما كتشوفوا هكا هي ليماج ديالنا ولاو سوبربوزي. دابا انا زربت دونك ما زوميتش بزاف، ما خديتش بزاف ديال لي بريسيزيون. شوفوا البريسيزيون اللي عطاتنا الريجيدي، دونك مزيان 0.000. دونك ليماج جاو مزيانين. كنسجلو هاد الجيو ريفرونسي اللي درنا. كاين دو ميثود، سوا ابديت جيو ريفرونسي ولا بريكتيفاي. الا درنا ريكتيفاي كيسوفغارديها سو فورم ديال واحد ليماج بوينتيف، وكيكون فيها يعني السايز ديالها لاطاي ديالها كبيره شويه. ابديت جيو ريفرونسي ليماج نيت كيزيد عليها هادي فيشي ديالو وكتولي جيو ريفرونسي. ابديت دونك هي اللي خفيفه. ابديت جيو ريفرونسي وكيتسجلات دابا ليماج مجيو ريفرونسيا. كاين واحد لوتيل باش نتاكدوا من بلي ليماج بصح مجيو ريفرونسيا، بلي بصح لاكوش مع ليماج ساتيليت سوبربوزي يعني متطابقين. كليك ضربوها هنا في الخوا. غادي ناجوتيو واحد لابار سميتها افكتس. هاي افكتس. هنا غادي نختاروا واحد لاكوش، مثلا غادي نختاروا لاكوش الفوقانيه ديال لي ليميت. هاي عين فلفل بوليغون، هاد الصفرا هادي اخترناها هنا وكنديروا هاد سوايب. انا نوريكم باش كتنفع. شوف فاش غادي نبرك وغادي ننزل، هو غادي يبدا يحيد لي هذيك لاكوش، بحال ماشي كيمسحها ولكن غير كيحيدها باش يشوفني، باش نشوف داكشي واش متطابق ولا لا. فهمت؟ انا نبدا طالع نشوف دونك داكشي راه غادي مزيان. هنا راه ما خديتش واحد بريسيزون، ما زوميتش مزيان. دونك كوميم راه ليماج جايه ريفرونسي دابا مزيان. ها دونك هاد لوتيل هادي باش حتى الا كانت عندنا ايماج واحده اخرى كنديروا لها نفس القضيه. نجربوا نبدلوا نخدموا بليماج ساتيليت هي اللي تنزل. هي كتحيد. دونك صافي هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. احنا درنا جيو ريفرونسين ديال ليماج ديالنا هنا باش يعني ما تبقاش هاد الحموريه باينه. غادي نرجعو حتى هاد لاكوش هادي حمراء. اوكي دونك هما لي ليميت ديالنا مزيانين.